شباب نفتخر فيهم. السؤال ليش دائما الرئاسه محتكره على اشخاص معينين؟ ليش ما في احد من الاعضاء؟ لا بالعكس، يعني لا بالعكس، الرئاسه دائما تكون بين اسمين يعني. وارد، وذلك لعدم تشتيت الاصوات، وهذا الامر الطبيعي والمنطقي، فتكون المفاضله في لعدم تشتيت الاصوات. ناهيك ان ما اعتقده في الجانب السياسي بان الانتخابات الرئاسه ستكون تزكيه للعم احمد السعدي. ابو تركي ما هو ولن يكون هناك انتخابات رئاسيه. ما هو رايك في الانتخابات ابو تركي؟ ما هو رايك في الانتخابات؟ والله يعني بالنهايه احنا اتينا الى تمثيل الامه. نعم، ما اصبح لم يكن صحيحا في مساله الابطال، لكن بالنهايه سنعود الى الامه، ونحن لا نخشى العوده الى الامه، لان من اتى ومثل الامه وادى امانته لا يخشى العوده الى الامه. وبالنهايه من يقيم هي يعني الناس والناخبين، وهم أصحاب التقييم الحقيقي، وبالنهاية نحترم إرادتهم وقرارهم هو السائد في هذه الفترة. هناك تساؤل بالنسبة للمواطن يقول أن مجلس 2022 لا بغض النظر عن مدته، أخذ مدته أم لا، كانت الحكومة متعاونة لأبعد الحدود، ولكن البعض من الأعضاء تعمد التأزيم مع الحكومة، والسبب كثرة المقترحات في وقت واحد. ما هو تعليق؟ يعني كثرة المقترحات ليس عيبا، بل هي ميزة، وهو جانب يحث على مسألة الإنجاز. أما إذا كنت تقصد المقترحات الغير منطقية الغير قابلة للتطبيق، مثل قانون إسقاط القروض مثلا. قانون إسقاط القروض لا يوجد قانون الدين العام، ولا يوجد قانون السحب من احتياط الأجيال القادمة، ولا يوجد سيولة في الاحتياط العام، ومقدم القانون هو من قام بسحبه من اللجنة المالية في الاجتماع الأخير. فالفكرة بأن اليوم لما توضع بعض هذه الأزمات يجب أن يكون هناك حكمة ورشد سياسي. لما نتكلم عن حكومة رشيدة يجب أن يكون هناك فعلا حكومة رشيدة تعرف كيف تتعامل مع بعض الأزمات السياسية. فإذا تعاونت هذه الحكومة مع الأغلبية التي أتت بحزمة القوانين الإصلاحية المنطقية القابلة للتطبيق اللي تحسن حال المواطنين، ستملأ المكان. وأي مكان لا يكون ممتلئ يكون هناك صدى لأي صوت نشاز يخرج قد يسبب لك ضجة وقد يسبب لك زعزعة في الحالة السياسية. أنجز كثيرا تحقق استقرارا. قضية إسقاط القروض أردتم فيها بشكل حقيقي إنجاز هذه القضية أم مخاطبة عاطفة المقترض؟ من قدمها حاول. كنتم مراقبين ومشرعين في ذاك المجلس. أنا رافض القانون، وأنا رافض الكذب على آمال وطموحات المواطنين وهمومهم. اليوم المقترض لما يكون مقترض 40 و50 ألف وتأتي تعطيه نوع من أنواع الأمل وتلعب على همه وتتكلم بأن أنت يعني يحس أنه هو راح يسقط عنا القرض، ويكتشف بأن هذا قانون كذب ولا يمكن تطبيقه. فهني راح تلعب على آمالهم وهمومهم. إذا كان عندك ملفات سياسية وإذا كان عندك مساومات سياسية، فاذهب وهز كرسي اللي قاعد